السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير في أحسن الأحوال يا رب العالمين، ويلقاكم هاد la vidéo بخير وعلى خير. اليوم درت لكم بانكيك محبوبة الأطفال، تجي بزاف بنينة والعجينة تاعها يعني تجي خفيفة ما تجيش معجنة. شوفوا لي كيفاش تجي، يعني هايلة، ما تجيش هذاك البانكيك الخشين. تحبوا ديروها هكا بال banane محشية من الداخل، sinon ديروها عادي فارغة، غير تشبحوها غير من الفوق بال banane. هنايا درت حبة بيض كما راكم تشوفوا بدرجة حرارة الغرفة. عندي هنايا 4 ملاعق سكر، 4 ملاعق يكونوا كبار سكر. عندي ملعقة la vanille، وعندي رشة ملح درتها في الأول، ونخلطو بال fouet تاعنا هكذايا حتى يبيض لنا شوية الخليط. هنا عندي 2 ملاعق كبار زيت، نزيدو نحركو بال fouet كما راكم تشوفوا هكذا، نحركوها مليح très très bien حتى يتقال معانا هذاك الخليط. ومن بعد هنايا عندي كاس حليب دافي، حجم الكأس 250 مليلتر. نخلط الحليب مع المكونات الأخرى اللي درتها من قبل، ونبدا نضيف في الفارينة بالعقل. هنايا بديت نحط الكاس الأول ونصفي به بالصفاية هكا باش يجينا الخليط تاعنا مهوي. هنا عندي نصف كيس خميرة كيميائية، نجوزها في الصفاية ونبدا نخلط بالفوي الخليط تاعي هكذا. وهنايا عندي نصف كأس فرينة، نديرو هكا على دفعات ونشوف يعني حتى نوصل القوام المطلوب اللي راني حاباته. هكذا هنا يعني كملت نصف الكأس تاع الفارينة تاعي. والفارينة دايما على حسب الفارينة اللي تخدموا بها، كاين اللي تشرب كاين اللي ما تشربش، تقدر تديلك ربع كاس تقدر تديلك نص كاس. donc القوام تاع الخليط تاعنا لازم يكون كريمي كيما قوام اللي نخدموا به البسكوي تاعنا. المهم خياتي هنايا شوفوا لي هكا يكون القوام كيما راني نوري لكم، ونبداو نروحو نسخنوا المقله تاعنا ونبداو نطيبو فيها. هنا شوفوا خياتي كاين اللي حاب يديرها شوية خشينه، انا ما نكذبش عليكم درتها رقيقه شوية هكا تجي خفيفة ما تجيش معجنه هكذا، غير طيب شوية نقلبوها. نزيدو نطيبو معاكم هكذا واحدة اخرى. يعني طريقة الطهي تاعها سهلة ماهلة وما تطلبش منكم وقت كبير يعني، والدراري يموتوا على هاد الوصفات تاع الشوكولا وقاعديك هكا منين داك فرحوهم، surtout مع الدخلة تاع المسيد والقرايه، منين داك هكذا تحفوهم بعفسه حلوة يعني يطلعوا بها السكر ديالهم. وهنايا نروحو يعني بعد ما طيبنا كملنا كامل الكمية تاع الكاب كيك تاعنا، نروحو نزينوها يعني تزيين خفيف ظريف هكا بشوكولاته الطلي. وانا هنايا درت لها البنان هكذا من الداخل، زدت فوقها وكملت كامل الكمية كما قلت لكم هكذا بالشوكولا، ونحط لداخل البنان. وانتوما كيما تحبوا، تحبوا ديروها هكا، تحبوا ديروها غير بالشوكولا، كيما يحبوا ولادكم. نكمل كامل الكمية. وهنايا نديرو شوية شوكولا من الفوق، نزينو بها غير شوية شوية هكا من الفوق. وهنا نروحو نزيدو نديرو البانكيك تاعنا اللي ما درتلوش البنان من الداخل كما راكم تشوفوا هنايا، ونزيدو نزينوه تاني بشوكولا من الفوق هكا شوية شوية، يعني شي حاجة. ونروحو نشوفو البانكيك تاعنا في صحن التقديم كما راكم تشوفوا هنايا. جا خفيف، ما جاش معجن، ماشي ثقيل، ديريه لوليداتك فرحيهم به. المهم خياتي، ان شاء الله يعجبكم la vidéo اللي درته لكم اليوم وما كنتش ثقيلة عليكم. هنايا راني فتحته معاكم، قسمته لكم، شوفوا هنايا كيفاش يجي، يعني طبقات رقاق ماشي خشن. donc كيما تحبوا نتوما، تحبوا ديروه خشين ديروه خشين، mais هكا يجي خفيف، يعني قد ما تاكلوا ما راحش تشبعوه. المهم خياتي، هنايا هذا تاني المحشي كيما قلت لكم في الاول، كاين اللي درتو محشي بالبنان عفوا، كاين اللي درتو غير بالشوكولا. ان شاء الله يعجبكم. قلت لكم la vidéo اللي درت لكم اليوم، ما تنساوش ديروا لي j'aime و commentaire شباب كيما نتوما، واللي مازال ما دارش abonner دير abonner وتفعل الجرس هكا باش يلحقكم كل جديد. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.